ملايين من الصناعه ديت ومن الشركه العظيمه ديت، وبسببه في ناس يا جماعه حياتها اتغيرت وصحتها اتغيرت يا جماعه، وناس بجد بجد الراجل دوت كان ليه اضافه عظيمه في حياتهم. فخلينا قبل ما نتكلم في اللي جاي خلينا نقدم معانا في الكايزن كول معانا دلوقتي يا جماعه شخص رائع جدا. عايزكم يا جماعه تبعتوا له يا جماعه ويلكم على الشات دلوقتي حالا، لان معانا ومعاكم يا جماعه دكتور فينسنت جيامبابا يا جماعه، هيكون اول جاست معانا النهارده واول مفاجاه موجوده معانا النهارده، وليا كل الشرف اني اقدم الراجل الرائع دوت يا جماعه. تحياتي ليكم. Welcome Dr. Vincent Giampapa. Thank you for accepting the invitation, and Dr. Shadi will translate for you now. My pleasure to be here with you all in the Middle East and beyond, all over Europe. You know, we're living in amazingly stressful times these days with, you know, COVID and a number of other circumstances around the globe. So one of the most important things is to keep ourselves in optimal health. And one of the best ways to do that is with the products from Jeunesse. So today I'd like to just do a very quick summary of AM/PM and talk about a few of the other products as well. Doctor, can I interrupt you? Dr. Sure. Shadi will translate live for you now for the Arabic language. Okay? Okay. Okay. اوكي يا جماعه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا فخور جدا ان انا موجود معاكم النهارده في المكالمه مع كل الناس اللي موجوده بالوطن العربي ومن دول التانية على مستوى العالم كله. يمكن احنا النهارده عايشين في وقت مضغوط جدا ووقت فيه ستريس بسبب الكوفيد، الكورونا اللي صابت العالم واثرت على يعني الاف بل ملايين من البشر والاقتصاد والدول. والنهارده من الحاجات المهمه جدا انك تتعلمها ازاي تقدر تهتم بصحتك، انك تحصل على حياة صحية وتكون النهاردة عايش بالشكل المظبوط في ظل الظروف اللي بيمر بيها العالم النهاردة. So if I can share my screen here for a minute, what I'd like to do is go through a quick presentation on AM/PM and some of the other key products from Jeunesse. دلوقتي انا هشارك معاكم البرزنتيشن بتاعتي وهتكلم معاكم النهارده عن واحد من اهم المنتجات اللي في منتجات شركه جينيس، منتج الاي ام بي ام، وهنتكلم برضه على بعض المنتجات الاخرى اللي موجوده في الشركه. And can you see the presentation now? Yes, we can see it. Thank you, Dr. So one of the key things I wanted to, I'm not advancing, my slides aren't, let me see if I can do this. Okay, good. So one of the most important things to keep in mind is that the core foundation of the Yes system is AM/PM. حاجة من الحاجات اللي لازم تحطها في بالك ان واحد من اهم المنتجات بل اهم منتج في مجموعة يس او مجموعة تحسين الشباب او تعزيز الشباب من شركة جينيس هو منتج الاي ام بي ام. So AM/PM is not just vitamins and minerals. This is the most common misconception. منتج الاي ام والبي ام يا جماعه مش مجرد فيتامينات ومعادن، دي حاجه من الحاجات الخاطئه جدا ان الناس ما تعرفهاش. So AM/PM consists of about 20% of your daily requirements for your vitamins and minerals. The other 70% of AM/PM are special natural compounds. خلينا نقول ان المعادن والفيتامينات الاساسيه اللي جسمك محتاجها كل يوم هي تمثل فقط 20-30% من منتج الاي ام والبي ام، بقيه ال 70% هي حاجات طبيعيه جسمك محتاجها بعيدا عن الفيتامينات والمعادن. So those extra compounds are natural plant extracts, herbal extracts, and key enzymes. خلينا نتكلم ان ال 70% دول هم حاجات مستخرجه من النباتات والاعشاب وانزيمات مهمه جدا جدا لجسمك. And these compounds have been chosen because they actually have the capacity to turn up key genes that are involved in optimal aging and turn down the genes that are involved in accelerated aging. خلينا نتكلم ان المركبات الموجوده دي موجوده بشكل مهم جدا ان هي بتعلي جينات الشباب اللي في جسمك وبتقلل الجينات اللي مسؤوله عن الشيخوخه في جسمك. Thank you. The second thing that makes AM/PM unique is this is a product that has been designed to help
both the body cells and the stem cells inside our body function more optimally. حاجه كمان من الحاجات المهمه لفائده منتج الاي ام بي ام والمركبات الموجوده فيه ان هي بتساعد الخلايا في جسمك ان هي تكون شغاله بفاعليه كبيره، وكمان الخلايا الجذعيه اللي موجوده في جسمك انها تشتغل بفاعليه كبيره. So it's very important that we understand that AMPM is a evolutionary step way beyond just vitamins and minerals. فمهم جدا جدا النقطه رقم واحد انك تفهمها ان منتج اي ام بي ام هو منتج عمل طفره كبيره في العالم، مش مجرد ان هو منتج فيه فيتامينات ومعادن عادي يعني. So the longer we can keep both our body cells and our stem cells functioning more optimally, the better our health is and the longer we live. كل ما بنهتم جدا ان احنا صحه جسمنا تبقى احسن من شكل ان الخلايا الجذعيه تبقى بتشتغل بفعاليه كويسه وخلايا جسمنا بتشتغل بفعاليه كويسه جنب الخلايا الجذعيه، ده بيخلينا نحصل على الصحه اللي احنا عايزينها وبيطول عمرنا ان شاء الله. So another important factor that makes AMPM very different than vitamins is that AMPM supports 24-hour nutritional needs for both our body cells and stem cells. Regular vitamins don't do this. خلينا برضو نتكلم ان حاجه من الحاجات المهمه ان اللي بتخلي منتج الاي ام والبي ام مش مجرد فيتامينات بتاخدها، ان الاي ام والبي ام يا جماعه هو بيدينا الاحتياجات الغذائيه اللي الخلايا بتاعت جسمك كلها محتاجاها، سواء الخلايا الجذعيه او الخلايا العاديه اللي في جسمك، لمده 24 ساعه على مدار اليوم. Now, aside from 24-hour nutrition, AMPM ingredients have been designed also to support energy in the morning and help you with deeper, longer sleep at night. So restoring the day-night cycle is essential also. بعيدا عن ان هو بيدي لمدار 24 ساعه احتياجاتك الغذائيه للجسم بتاعك والخلايا بتاعتك، ان الاي ام الصبح بيساعدك على النشاط والحيويه وان يبقى عندك طاقه قويه جدا الصبح، وبي ام بالليل قبل النوم بيساعدك على الاسترخاء وانك تنام نوم عميق هادي جدا، فبيظبط لك النوم والصحيان. See, one of the most important things to keep in mind is that in the evening when we sleep, this is when the repair of our DNA and detoxification of our body cells occur. حاجه مهمه جدا انك تعرفها ان في الفتره بتاعت النوم البي ام بيعمل حاجه مهمه جدا، ان هو بيعمل ترميم للخلل اللي موجود في الدي ان اي اللي هو عامل الوراثه بتاعنا في الخلايا كلها، وكمان بيعمل تنقيه للجسم من السموم بتاعته. So AMPM is one of the most important products in the YES system, okay, because it's based on the new science of what we call epigenetics. فالاي ام والبي ام يا جماعه هو من اهم المنتجات، بل هو اهم منتج في مجموعه الياس، لان هو قايم على علم اسمه الابيجينetics او علم الجينات عامه. See, what's so unique about Jeunesse products is that they're all designed to help both our stem cells and our body cells work more efficiently at the level of our genes. Vitamins and minerals alone do not do this. المهم جدا يا جماعه في كل منتجات جينيس ان هي بتشتغل على ان هي تحسن الخلايا الجذعيه اللي في جسمنا وتحسن الخلايا الطبيعيه اللي في جسمنا، مش بس على مستوى الخلايا، لا ده على مستوى الجينات اللي على عامل الوراثه اللي جوه الخلايا بتاعتك. الفيتامينات العاديه ما بتوصلش للمرحله دي او للمنطقه دي جوه الخليه بتاعتك. So let's talk a little bit about some of the core categories of ingredients of AMPM. تعالوا دلوقتي نتكلم على المكونات الأساسية لمنتجين ال AM ومنتج ال PM. So one of the most important things is AMPM contains a unique blend of antioxidants. Antioxidants are what help protect our DNA from damage. حاجة من الحاجات الأساسية إن منتجات ال AM وال PM يا جماعة غنية بمضادات الأكسدة، ومضادات الأكسدة هي حاجة أساسية جدا علشان تحمي ال DNA وعامل الوراثة بتاعنا من الضرر والخلل اللي بيحصل فيه. So AMPM also contains key digestive enzymes, which actually help you get more nutrition from the food you eat.
كمان منتج الاي والبي ام يا جماعه فيه انزيمات هضم اساسيه موجوده فيه، فبيساعدك انك تستفيد وان الهضم بتاعك يكون احسن وجسمك يستفيد اكتر بالغذاء والاكل اللي انت بتاكله كل يوم. AMPM also contains probiotics. Now, these are essential for maintaining optimal immune function. كمان الاي ام والبي ام فيها ماده اسمها ماده البروبايوتكس يا جماعه، والماده دي مهمه جدا جدا للحفاظ على جهاز المناعه ويخلي الجهاز ده بيشتغل بشكل قوي جدا. 95% of some of our key brain hormones are produced in the intestine. For instance, serotonin is one of the major mood influencing hormones that is produced in the small intestine. خلينا نتكلم ان حاجات من الهرمونات الاساسيه جدا اللي المخ بتاعك محتاجها بيتم افرازها في الامعاء والجهاز الهضمي بتاعك، ومن اهمهم هرمون اسمه هرمون السيروتونين، وده هرمون مهم جدا بيتم افرازه في الامعاء. You know, particularly for women, almost twice as many women suffer from digestive health problems than men do. خلينا نتكلم ان تحديدا بالنسبه للسيدات بيبقى عندهم تقريبا ضعف مشاكل الجهاز الهضمي عن الرجال، السيدات معرضين اكتر لمشاكل الجهاز الهضمي ضعف نسبه التعرض للرجال. So AMPM also contains essential compounds that help maintain the function and length of our telomeres. This is different than finity. خلينا نتكلم ان برضو المنتج بتاع الاي ام بي ام بيساعد يا جماعه على الحفاظ على كفاءه منطقه اسمها التلومير اللي على عامل الوراثه بتاعنا، والحفاظ على الطول بتاع المنطقه دي انها تحافظ عليها، وده مختلف شويه عن اللي الفينيتي بيعمله. You see, telomeres are very important because if we can maintain their length, the body can make more cell copies and more divisions, and we can stay healthier longer. التلومير هي منطقه موجوده على الدي ان اي وعامل الوراثه بتاعك، وهي منطقه مهمه جدا للحفاظ على الطول بتاع التلومير يفضل ثابت، لان كل ما التلومير الطول بتاعها كويس كل ما بتقدر الخلايا ان هي تتضاعف وتنقسم وتطلع خلايا جديده في جسمك، فبيحافظ على وظائف الجسم بتاعك ووظائف الخلايا بتاعتك وصحتك بشكل عام. Now, the other thing AMPM has are key compounds that help maintain stem cell function. And this is very important because our stem cells are the source of our regeneration of our tissues and organs. حاجه برضه من الحاجات المهمه جدا ان في مكونات اساسيه للحفاظ على كفاءه وجوده الخلايا الجذعيه اللي موجوده في جسمك داخل منتج الاي ام بي ام، والخلايا الجذعيه هي اساس الخلايا اللي موجوده علشان خاطر جسمك يكون بيعمل الوظائف بتاعته. You know, one of the things most people don't know is we are born with a fixed number of stem cells, both men and women. And the secret here is to help maintain that stem cell numbers and function, because as we grow older, these numbers decrease and we age and we get sick quickly. خلينا نقول ان كل الناس بالنسبه للشباب او بالنسبه للرجال او بالنسبه للسيدات، كلنا لما بنتولد بيبقى جسمنا فيه عدد محدد من الخلايا الجذعيه اللي موجوده في جسمك. بعد تقدم العمر العدد ده بيبدا ان هو يقل، فمهم جدا الحفاظ على العدد ده للحفاظ على صحه الجسم عامه والكفاءه بتاعته، والكفاءه كمان بتاعت الخلايا الجذعيه مش بس عددها، مهم كمان الحفاظ عليها، لان لما ده بيقل بتبدا تحصل الامراض مع الشيخوخه او مع تقدم العمر. You know, recently we did a study where we went to a top vitamin store in the United States and bought the exact same ingredients that are in AM and PM. On the left, you see how many tablets you'd have to take twice a day. And the cost was over 4 times what the cost is for AM PM. عملنا تجربة في الولايات المتحدة الأمريكية ورحنا يعني زي مكان بيبيعوا فيه الفيتامينات، زي صيدلية، جبنا كل الفيتامينات يا جماعة اللي موجودة في الاي ام والبي ام والمعادن والمواد الموجودة. فلو انت باصص على الشاشة هتلاقي الطبق اللي على الشمال، الصحن اللي على الشمال موجود كمية الأقراص اللي حضرتك المفروض تاخدها يوميا، الطبق ده تاخده مرتين في اليوم عشان تاخد نفس مفعول الاي ام والبي ام كل يوم. ربنا يديك الصحة. So as I said, AMPM is based on this new science of epigenetics.
And what this science tells us, if you choose the right ingredients, natural ingredients, we can literally turn on the genes we want to for extended health and turn down the genes that cause us to age and get sick. كمان هو قالها يا جماعه ان الطبق اللي كان موجود على الشمال، بس عشان دي ما قلتهاش، ان هو 4 اضعاف سعر الاي ام بي ام بالنسبه للسعر ده، غير بس الكميه. كمان حاجه من الحاجات اللي بيقولها دلوقتي ان المنتج بتاع الاي ام والبي ام بيشتغل على حاجه اسمها الابي جيناتكس، او على المستوى الجيني بتاع الخلايا يا جماعه. ان المنتج ده بيروح يشغل الجينات اللي موجوده على الدي ان اي بتاعك او عامل الوراثه بتاعك اللي محتاجها علشان خاطر الصحه والشباب، وبيروح يقفل الجينات اللي مسؤوله عن الشيخوخه او الكبر او العجز اللي موجوده في جسمك. فقد ايه دي حاجه اكتر من رائعه. Okay. So in order to show that this is true, we did an initial study at the University of Taiwan 2 years ago. In this study, we documented that both AM and PM turn on specific genes called the sirtuin genes. These are involved in extended health. عملنا دراسة برضو علمية في جامعة في تايوان يا جماعة، ووثقنا الدراسة دي من 2 سنين. وزي ما انتم شايفين اللي موجود على الشاشة، عملنا تجارب على منتج الاي ام وعملنا تجارب على منتج البي ام، ولقينا ان المنتج ده يا جماعة بينشط جين على الدي ان اي او جينات على الدي ان اي اسمها سيرتوين جينز. الجينات دي يا جماعة هي اللي مسؤولة عن الصحة وعن الشباب وعن ان يكون في طاقة وحيوية دايما موجودة في جسمك، وده وثق بالدراسات العلمية من جامعة تايوان. Now, in the same study, we looked at some of the key genes that are involved in stem cell renewal and stem cell duplications or copying of stem cells. And again, both AM and PM actually showed for the first time that this product can actually help our stem cells make more copies and work more efficiently. عملنا في الدراسه دي برضو ابتدينا نشوف هل منتج الاي ام والبي ام فعلا بيساعد في زياده عدد الخلايا الجذعيه اللي موجوده في الجسم والكفاءه بتاعتها. لما عملنا الاستادي او الدراسه دي فعلا لقينا ان الاي ام والبي ام الاثنين بيزودوا يا جماعه عدد النسخ التي يتم انتاجها في جسمنا الطبيعيه من الخلايا الجذعيه الطبيعيه في جسمنا، وكمان كفاءه الخلايا الجذعيه دي بتزيد مع تقدم العمر مع استخدام منتج الاي ام والبي ام. والكلام ده يا جماعه وثقناه بالدراسات اللي احنا عملناها. So what's very exciting is shortly we will be introducing a new test to show that AM/PM as well as the other Jeunesse products actually can make a difference in our biological age versus how quickly we're aging at our genetic level. وفي كمان يعني تيستس وتجارب ودراسات جديده هتكون موجوده قريب جدا يا جماعه بنعملها على الاي ام والبي ام بنظريته ازاي النهارده المنتج ده بيقلل العمر البيولوجي للجسم مع العمر الطبيعي للجسم، ان الشخص فعلا يكون بيحافظ على الشباب بتاعه على الرغم من سنه، ان هو ايا كان عمره قد ايه يقدر يحافظ على الشباب بدراسات بنعملها دلوقتي. Now, I'm extremely excited about having this test available shortly for all Jeunesse family members and distributors. It's a home test kit with a tiny little finger stick and gets mailed back to the US, where within 3 weeks, your results will come to you on the internet. انا متحمس جدا يا جماعه للاختبار ده، لان ان شاء الله قريب جدا هيكون متوفر لجيناس ولكل الموزعين بتوع شركه جيناس. الاختبار بتقدر تعمله في البيت، ان انت بتاخد شكه صغيره جدا من الدم بتاعك وبتبعتها للتحليل، بتتحلل في المعمل بتاعنا في امريكا، وفي خلال 3 أسابيع بيبعت لك النتائج عن كميه الخلايا الجذعيه اللي زادت في جسمك والكفاءه بتاعتها عامله ازاي في جسمك بعد استخدامك لمنتج الاي ام والبي ام عن قبل ما كنت بتستخدم المنتج. ودي هتبقى حاجه قويه جدا ان شاء الله. And again, this is the latest test to measure epigenetics, which is the science on which AM/PM has been designed. ويا جماعه ده يعتبر احدث طريقه للاختبار في عالم الجينات اللي احنا صممناه مع شركه جينيس، وان شاء الله هيكون متوفر قريب جدا للجميع. So I know Life NMN is not available in many of the Middle Eastern markets, but I am working very, very hard to try to get Life NMN approved as soon as possible. And I'm hoping in the next few months it's approved.
but I'd like to tell you something very special about Life NMN and AMPM, how they work together. طيب في منتج جديد دكتور فينسنت نزله في امريكا السنه اللي فاتت اسمه لايف ان ام ان، وهو عارف ان المنتج ده مش موجود لسه في دول اوروبا والشرق الاوسط، ولكن هو بيشتغل بمنتهى القوه علشان خاطر يتم التراخيص دي بسرعه جدا جدا جدا، ويكون المنتج ده كمان متوفر. ولكن انا دلوقتي عايز اتكلم معاكم يا جماعه ازاي المنتج بتاع لايف ان ام ان الجديد ده بيشتغل بشكل تناغمي مع منتج الاي ام بي ام، وبيعملوا ايه مع بعض. So AMPM has been designed to help turn back on the ideal groups of genes to keep both our body cells and stem cells healthy. اللي تم تصميم الاي ام بي ام ان هو يظبط الجينات بتاعه جسمنا، ان هو يخلي الخلايا الجذعيه والخلايا اللي موجوده في جسمنا غير الخلايا الجذعيه كمان تكون عامل الوراثه بتاعها صحي وبيشتغل بشكل فعال، وجسمنا يكون حافظ على الصحه بتاعته. Now, one of the problems we had with the YES system, or I should say not problem, but the missing link in the YES system, was a product that could help improve the energy inside the cell. الحاجه اللي كانت يعني الحلقه المفقوده اللي كانت موجوده في منتجات جينيس لغايه لما نزلنا المنتج ده، وهي منتج يكون مسؤول على زياده الطاقه اللي بتطلع من جوه مركز الطاقه بتاع الخلايا بتاعتنا. So this essential component inside the cell is called NAD. And from age 40 to 60, we lose 50% of the energy our cells need to function optimally. الحاجه دي يا جماعه الطاقه بتاعت الخليه موجوده بماده اسمها ماده ال NAD، ومن سن ال 40 لسن ال 60 حضرتك احنا بنفقد تقريبا 50% من انتاج الطاقه اللي كان الخلايا بتاعتنا بتنتجها قبل سن ال 40 سنه. So together, what we've created here is AMPM to help our stem cells and body cells function at the right genetic level and more efficiently. And we now have a product that can actually increase the amount of energy inside each one of our cells. So together, they create an amazing impact on how we feel, how we age, and what genes are active to keep us healthier and keep us functioning more youthful. فاحنا انتجنا منتج الاي ام والبي ام للنهارده ان هو بيعمل ايه؟ بيعمل التظبيط لعامل الوراثه بتاعنا والجينات بتاعتنا على مستوى جيني في كل الخلايا بتاعتنا، عشان يزود الكفاءه بتاعت الخلايا الجذعيه والخلايا الطبيعيه في جسمك، ويزود عدد الخلايا الجذعيه في جسمك. مع منتج اللايف ان ام ان بيزود الطاقه اللي بتنتجها كل خليه موجوده في جسمك، فالاثنين مع بعض كده هنقدر نوصل للحاجه القويه جدا للحفاظ على الصحه، للحفاظ على ان انت تكون الشعور بتاعك بالشباب ايا كان عمرك كام، تقدر تبقى حاسس احساس الشباب وبتحيا بصحه الشباب بالاثنين مع بعض وانت بتستخدمهم. So Life NMN, I believe, is available in the cart for people for personal use. It's not available yet, but again, my focus is to get this product available in the Middle East and throughout Europe. It is very, very quickly. But very quickly, this product includes 6 key ingredients called Youthful Complex 6. طيب زي ما قلت يا جماعه المنتج ده يعني دلوقتي هو لسه الشركه اطلقته حديثا، والمنتج ده لسه مش موجود في دول اوروبا والشرق الاوسط، واحنا بنشتغل بمنتهى القوه على ان المنتج ده ان شاء الله يكون موجود في منطقه اوروبا والشرق الاوسط بالكامل، وبنشتغل في الترخيص بتاعته. ولكن خليني اكلمك شويه عن المنتج ده، ان هو فيه 6 مكونات اساسيه هي اللي بتعمل المفعول بتاعه. And as you can see here on the far right of this slide, that energy dramatically drops off from age 40 to 60, 50% of that cellular energy that you need to stay healthy, to feel energetic, to keep your mind sharp and your thinking more optimally. We lose that because our cells lose the energy they need to keep our genetic software working optimally.
وزي ما انتم شايفين يا جماعه في الصوره اللي على يمين الشاشه الجراف او الرسم البياني اللي موجود، مع تقدم العمر هتلاقي من سن ال 40 تحت لحد سن ال 80 الطاقه بتاعتنا بتنزل جامد جدا في الخلايا بتاعتنا، تقريبا 50% من الطاقه بتنزل تماما، وده اللي بيخلي الشعور ان انا مش حاسس بالطاقه بتاعتي والحيويه مع تقدم العمر، والشعور بالعجز، التركيز، الذاكره، الحاجات دي كلها. وده هنا دور منتج اللايف ان ام ان لزياده الطاقه اللي بتنتجها الخلايا بتاعتنا. So let me just explain one more slide why this is so important. Inside our cells, our bodies have a compound that floats around our cells in the fluids called NMN. Okay, NMN enters inside the cell and produces the key compound NAD, which is responsible for producing the final energy compound called ATP. طيب خليني اوضح لكم كده حاجه طبيه بسيطه عشان تستوعبوا الموضوع بيمشي ازاي. يا جماعه احنا عندنا في جسمنا ماده اسمها ماده الان ام ان. ماده الان ام ان حضرتك دي بتدخل جوه الخلايا بتاعتنا، لما بتدخل الخلايا بتاعتنا ماده الان ام ان بتتحول لماده اسمها الان اي دي او ناد. ماده الان اي دي بعد كده بتبدا ان هي تطلع الطاقه اللي بتفرزها الخلايا، واي طاقه بتفرزها الخلايا يا جماعه اسمها ال ATP، ودي الطاقة الطبيعية اللي خلايا جسمنا كلها بتفرزها. Okay, I'm going to skip. So in summary, let's quickly summarize. AMPM is essential for turning on the key genes involved in both our stem cells and our body cells. Reserve is another product that's essential to actually increase our antioxidant levels so our DNA is not damaged. طيب خلينا نلخص كده الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه. منتج الاي ام والبي ام ده منتج بيدخل على مستوى الخلايا بتاعتنا وبيشغل بيأكتيفيت بيفعل الجينات اللي مسؤوله عن الشباب جوه الخلايا الجذعيه وجوه الخلايا الطبيعيه العاديه اللي موجوده في جسمنا. وعندنا منتج تاني جنب الاي ام بي ام، منتج اسمه منتج الريزيرف. منتج الريزيرف يا جماعه ده هو مضاد للاكسده قوي جدا، بيمنع الاكسده بتاعه الدي ان اي وبتاعه عامل الوراثه عشان يحافظ على العامل ده او الدي ان اي اللي شايل الجينات من الخلل او الدمار اللي ممكن يحصل له بسبب الاكسده. And our third product directly involved in cellular aging is Finity. So Finity is a key compound that helps extend our telomeres. And the longer our telomeres are, the longer our cells can make copies of themselves, and the more efficiently we can repair the damage in our body. والمنتج الثالث جنب الايام والبي ام وجنب الريزيرف منتج اسمه الفينيتي، وده المنتج الثالث اللي بيشتغل على مستوى الجينات بتاعت الخلايا بتاعتنا. والمنتج اللي اسمه فينيتي ده يا جماعه بيساعد في ان الطول بتاع التلومير يزيد، ان هو بيضيف جينات اللي تم فقدها من التلومير فبيزود طول التلومير اللي هو مسؤول عن التضاعف بتاع الخلايا بتاعتنا، وان الخلايا تطلع خلايا تانية مكانها في جسمنا. فالثلاثه مع بعض بيشتغلوا بشكل قوي جدا. الاي ام بي ام بيحافظ ويشغل الجينات، الريزيرف بيحافظ على الدي ان اي من الدمار، والانفينيتي بيزود طول التلومير فبيزود الاستنساخ او عمليه التضاعف بتاع الخلايا جوه جسمنا. So in summary, I'd like to say the first step in helping to improve our cellular aging is to actually enhance what genes are active that we want and what genes are deactivated that we don't want. So AMPM's functions many different levels. There is no other product in any other industry or any other company that has been designed on this science and is available in this fashion. في الاختصار والخلاصه منتج الايام والبي ام يا جماعه هو منتج بيشغل الجينات اللي احنا عايزينها وبيطفي الجينات اللي احنا مش عايزينها لمكافحه الشيخوخه وتقدم العمر. ومفيش اي منتج تاني في شركه على مستوى العالم بيشتغل على المستوى ده من المستوى الجيني لعلاج الجينات اللي موجوده في الخلايا بتاعتنا. So when friends or other people you're speaking to about Jeunesse say, well, I already take a vitamin and mineral, your question should be, do you want to move beyond just simple vitamin and minerals and take a product that has been designed by Jeunesse and by myself
to impact your stem cells, your body cells, that has over 72 other ingredients that you will feel the difference and see the difference in. فلما تكون بتتكلم مع حد من الناس ويقول لك لا انا مش محتاج اشتري منتج الاي ام بي ام، انا كده كده باخد فيتامينات ومش محتاج المنتج ده، فترد عليه تقول له ايه؟ تقول له هل انت مجرد انك عايز تاخد فيتامينات عاديه، ولا النهارده لما تيجي تتكلم على منتج صممته شركه جينيس وصممه الدكتور الاكثر من رائع اللي ترشح لجائزه نوبل دكتور فينسنت جيامبابا، المنتج اللي فيه اكثر من 72 عنصر بعيدا عن الفيتامينات والمعادن بيشتغل على مستوى الخلايا بتاعتنا وبيخش جوه الخليه لغايه الدي ان ايه عامل الوراثه، وبيخش على عامل الوراثه لغايه مستوى الجينات اللي على عامل الوراثه، وينشط الجينات اللي جسمك محتاجها علشان تبقى شباب وفي صحه، ويقفل الجينات المسؤوله عن الشيخوخه والكبر في كل الخلايا اللي في جسمك والخلايا الجذعيه. فهتحس بالفرق تماما بعد استخدام منتج الاي ام بي ام اللي مش موجود في اي حته ثانيه، وانك بتستخدم مجرد فيتامينات عاديه. So lastly, my final comment. You know, we inherit 30% of our genetic future health. 70% of our future health is dependent upon what we eat, our lifestyle, the supplements we take, and most importantly, the information we've received. So we are the ones in charge of our future health. And the best way to predict your future health is to create it. خليني اقول يا جماعه ان بالنسبه للصحه في ناس تقول لك الامراض دي وراثه او الكلام ده وراثه، خليني اقول لك ان احنا بنتوارث بين الاجيال فقط 30% من الجينات المسؤوله عن الصحه بتاعتنا، 70% من الجينات اللي مسؤوله عن الصحه بتاعتنا دي حاجات حضرتك احنا بنكتسبها على مستوى الحياه بالنظام الاكل اللي انت بتاكله، المكملات الغذائيه اللي انت بتاخدها، النوم والصحيان بتاعك، وحياتك عامله ازاي. فخلينا نقول باختصار جدا ان حضرتك انت اللي مسؤول عن صحتك بايدك انت، دي مش حاجه تعتمد خلاص دي وراثه، لا احنا اللي في ايدينا ان احنا نتحكم في صحتنا ونتحكم في مستقبلنا ونتحكم في حياتنا. If Dr. Tarek, if you would like, I have a few more moments for key questions that you might have or someone else might have, and it's my pleasure to try to answer those. Yes, for sure, Dr. Vincent. Maybe most of the people are asking about the product and the systemic diseases. If somebody has, for example, diabetes or hypertension or heart problems or liver disease or even a pregnant woman, can they use the products AMPM Reserve freely, or it will harm their body or it has side effects for them? Yes. So the first answer to the most important question is if a woman is pregnant, she needs to check with her physician to make sure that the product, any of Jeunesse products, will not interfere with the pregnancy in any way. So that's my answer to that one. The second question is AMPM has been used by diabetics, people with high blood pressure, people with liver disease, and the only impact is, for instance, diabetics' blood sugar gets better, liver function gets better, blood pressure gets better. The human body is designed to need specific nutrients to help regulate these systems. And AMPM has been nothing but positive on all of these other systemic diseases, which frankly are all diseases of aging. Okay, allow me to translate please. انا سالت دكتور فينسنت جيامبابا النهارده سؤال: هل النهارده ينفع استخدم المنتج ده مع الامراض المزمنه زي الضغط، السكر، الكلام ده كله، ومع الحوامل او السيدات الحوامل هل تقدر تستخدم المنتجات دي؟ فكان رده بالنسبه للسيدات الحوامل فلازم هي ترجع للدكتور المتخصص، طبيب النساء المتخصص بتاعها، وتستشيره اذا كانت تقدر تاخد المنتج او لا. اما بالنسبه لحاجات الضغط والسكر والكلام ده كله فاحنا شفنا حالات كتيره من الناس المصابه بمرض السكر او بالضغط او مشاكل في الكلى او في الكبد او الكلام ده كله، ولقينا بالعكس ان الناس دي يا جماعه ضغطها بيتحسن جدا وسكرها بيتحسن جدا مع استخدام المنتجات بتاعه شركه جينيس. فما فيهاش اي مشكله خالص ان انت تستخدمها مع ده، بس اكيد لازم يكون الضغط بتظبط وبتاخد العلاج بتاعك، والسكر بتظبط واكيد بتاخد العلاج بتاعه والكلام ده كله. Okay, another question please, doctor. Can you take products together? I know the answer, but they are asking it. Can you take multiple products together with Jeunesse, or the products interfere with each other when you use it? See, one of the most important things when we created the Yes system was designed in a number of key tenets.
The first one was that when you use the Yes products together, like for instance, AM, PM, and Reserve, they work in synergy. So synergy, the answer to your question is yes, you can use 1, 2, or 3 of the products together. They don't compete or they don't interfere. Okay. تمام. السؤال اللي انا سالته لدكتور فينسنت، هل يمكن استخدام المنتجات دي كلها مع بعض؟ فكان الرد بتاعه قال طبعا تقدر تستخدم المنتجات دي كلها مع بعض، لان منتجات جينيس يا جماعه هي موجوده في النظام اسمه نظام تعزيز الشباب او اليوث انهانسمنت سيستم او يس. والنظام ده لما اتعمل عشان المنتجات تكمل بعض وتشتغل بتناغم مع بعض، فما فيش اي مشكله من ان انا استخدم منتج والتاني، بالعكس دول بيكملوا بعض. Please doctor, another questions for people having autoimmune diseases. People, you know, the immunity if I take, people are scared if I take a product to increase the immunity like Reserve or something, I already have an autoimmune disease that can attack my body. So is it safe to use the products with autoimmune disease, and as well as people having cancers, different types of cancers, can they use the products or no? So let's answer that. That's a two-part question. So the first part question with autoimmune disease. Autoimmune disease is a condition where our immune system is unbalanced, okay? One of the most common areas or common sources of autoimmune disease is intestinal irregularities, changes in our intestinal gut biome, or the intestinal bacteria. AM/PM helps with that tremendously. So does some of the Zen products help as well with that. So regulating our intestinal environment is the first step to helping create a positive change with people who have autoimmune disease. اوكي ثانك يو سو ماتش. خلينا اقول يا جماعه ان انا سالته هل الناس اللي عندها مرض مناعي ان المناعه بتاعت الجسم بتهاجم الجسم نفسه زي الاوتو اميون ديزيز، فهو كان بيتكلم ان سبب الاوتو اميون ديزيز بدون دخول في تفاصيل كتيره بتبقى مشاكل في الامعاء بتاعتنا، البكتيريا اللي موجوده في الامعاء بتاعتنا بيبقى فيها خلل فبتؤدي لمشاكل في جهاز المناعه، فلما البكتيريا دي بيبقى فيها مشكله المناعه بتهاجم البكتيريا الطبيعيه اللي موجوده في الجسم والكلام ده كله. وحاجه من الحاجات اللي بتساعد اصلا في تظبيط الموضوع ده وتظبيط البكتيريا بتاعت الجهاز الهضمي والتظبيط بتاع جهاز المناعه هو منتج الاي ام بي ام، فما فيش مشكله ان انا استخدم المنتجات مع الاوتو اميون ديزيز او امراض الهجوم بتاع المناعه على الجسم. Last and final. You want me to answer part 2 on the cancer question? Yes, please. So, you know, cancer is a result of cells that have aged poorly. Initially, most cancers come from cells that are damaged, called senescent cells. Now, if these cells aren't removed from the body, they actually cause both our body cells and stem cells to age quickly. And if the damage continues to these senescent cells, they can turn into cancer. So cancer cells use up a tremendous amount of our body's nutrition. And keeping our cellular nutrition more optimal actually boosts our immune function to fight off these cancers. اوكي، انا السؤال الثاني اللي انا سالته له هل المنتج ينفع استخدامه مع مرضى السرطان، فهو اتكلم ده طبعا جدا، لان اصلا الخلايا السرطانيه يا جماعه هي بتاخد من غذائنا كتير وبتاثر على الخلايا الثانيه اللي موجوده في جسمنا بنسبه كبيره جدا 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 جدا. فحاجه من الحاجات المهمه جدا الحفاظ على الخلايا الصحيه اللي موجوده في جسمك، والحفاظ على الغذاء اللي انت بتاكله، والحفاظ على عدم انتشار الخلايا السرطانيه انها تاثر على الخلايا الصحيه الموجوده في جسمك، هو استخدام المنتجات بتاعه شركه جينيس. Okay, Dr. Vincent, final question, please. Can the product be used for kids or no? And what is the minimum age to use these products? So ideally, you know, at Jeunesse, we say, you know, people should use this product beginning the earliest at around age 17, 18, when they're virtually early adults. Now, there have been many people who have used this for their children who are 7 or 8 or 9 or 10 years old, particularly if they're not getting good nutrition from the food they're eating. But our formal statement is, you know, early adolescence, 17, 18, 19, 17 up is a safe place to say this would be the ideal situation. Now, young people don't have the problem older people do. But if they're not getting the ideal nutrition from the food they're eating, or they're living in a very harsh environment, this is certainly legitimate to help with their maintaining their health and their immune function.
طيب السؤال الاخير اللي انا سالته له، هل الاطفال بيقدروا ان هم يستخدموا المنتجات دي؟ فهو اتكلم قال بالعكس، احنا بنحب يعني في سن المراهقه بدايه من 17 سنه 18 سنه ان هو يبدا يستخدم المنتجات دي للوقايه، حتى ان الحاجات دي ما تحصلش وان الشيخوخه ما تحصلش والكلام ده كله. ف 17 18 سنه عادي جدا ان اي شخص يبدا يستخدم المنتجات بتاعت جينيس عامه بايا كان المنتج ايه. ولكن في بعض الاطفال ممكن سن 7 8 سنين بيبقى عندهم مشاكل في الغذاء بتاعتهم، عندهم مشاكل من نقص الغذاء اللي هم بياخدوه، فمحتاجين ان هم ياخدوا المنتجات دي. ساعتها مش هيكون في ضرر ان هم يستخدموا المنتج، لان هم عندهم مشكله معينه تستدعيهم ان هم يستخدموا المنتج ده. بس لو ما فيش مشكله للاطفال فخلاص يفضل ان احنا نستخدمه من سن 17 18 سنه لبدايه الوقايه. Thank you so much, Dr. Vincent, for your time, for your amazing information. Personally, me as a doctor, I benefit so much from your knowledge, and thank you for your presence with us. And always keep doing more researches and keep inspiring us with more of your science, your amazing thing. You're a real blessing to Jeunesse and for all of us. Thank you so much. Tarek, I just want to say to everyone, I wish you optimal health, peace, and a wonderful life. Let's all work together to bring both peace and love in the world and health through the products of Jeunesse. Thank you. Thank you so much. انا شكرته يا جماعه جدا على وجوده معانا النهارده وعلى الابحاث الجميله اللي بيعملها شركه جينيس وعلى تطوره اللي بيحصل دايما معانا واللي بيقدمهم لنا جديد دايما مع شركه جينيس. وهو وجه لكم رساله ان هو بيتمنى للجميع الصحه والحب دايما موجوده في الحياه. ويلا بينا نشتغل مع بعض تحت اسم شركه جينيس ان احنا ننشر يا جماعه الصحه للناس ونوعي الناس ازاي يهتموا بصحتها اللي هي اغلى حاجه في الدنيا موجوده النهارده.